لهيفا وهبي. هيفا وهبي. شو حافظة لهيفا؟ قالوا لي عنه كلام. حفظتيها؟ ايه. واو، إيه يلا. بتعرف الدقة؟ قالوا لي عنه كلام عشان اجافيه، ويا ما زادوا ملام وجر. لحظة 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 لحظة، هاي نانسي، أنا بدي هيفا. قالوا لي عنه كلام عشان أجافيه. غني مثل هيفا يعني. تزبط؟ بظبطها. ايوه. كمان انا بدي كمان بدك تعملها. لا فكرت انا بدي اكون هيفا، ما عرفت، انا ما عرفت دوري بالفيلم، sorry. بس ما تزعل منا هيفا، تفكر انه لا نحن هيفا I love you. We love you. We love you. اتمرن. قالوا لي عنه كلام عشان أجافيه، ويا ما زادوا ملام وجرحوا فيه. قالوا لي عنه كلام لشان أجافيه، ويا ما زادوا ملام وجرحوا فيه. وسابولي كلام بقالها أيام عايشة أحلام، بفكر فيه واللي شغل البال وروحي كمان، وأنا قلبي مال. وكان I love you هيفا. هيفا كثير حلوة. ختام السداء كان مسك بهضامة نانسي عجرم، نانسي عجرم مسك ختام لهون وبس.